الأرملة الصابرة، قصة رائعة نتعلم منها الكثير من الأخلاقيات السامية. نتعلم منها أن الثقة بالله أمر عظيم غفلنا عنه كثيرا، فما أحوجنا اليوم إلى هذه الثقة لنعيد بها توازن الحياة المنهارة. لنتعرف على تفاصيل القصة. كان هناك امرأة أرملة لم يكن لها معين إلا الله وحده، ثم نفسها لتعيل أطفالها. كانت تقدم لهم الحب والعطف والأمان، وكانت صابرة مؤمنة، مما جعلها تصبح قوية. عندما حل الليل وبينما هم نيام اشتدت الرياح وزادت الأمطار، وكان بيتهم ضعيف الأساس، ومن كثرة قلق الأم على أطفالها بقيت مستيقظة تحضن أطفالها بقربها ليحصلوا جميعا على أكبر قدر ممكن من الدفء. وللحظة قامت الأم وأحضرت ورقة صغيرة وكتبت فيها بضع كلمات، ومن ثم وضعتها في شق الحائط وأخفتها عن ناظر أطفالها. في تلك الأثناء لم تكن تعلم الأم بأن إحدى أطفالها كان يراها وهي تضع شيئا ما بالحائط. مرت الأيام تعقبها السنوات، تغير الحال، فكبر الأطفال وأصبحوا رجال، فقد كانوا متعلمين مثقفين، مما جعلهم يتركون بيتهم الصغير ليسكنوا بيتا في المدينة. ما إن لبثت أمهم سنة واحدة بينهم حتى توفاها الله، وبعد انتهاء 3 أيام للعزاء اجتمع أبناؤها، وفي لحظة ذهب كل منهم بذكرياته عن أمه. وفجأة تذكر أخاهم الأكبر أن أمه قد وضعت شيئا ما في حائط منزلهم القديم، فأخبر إخوته، فهرعوا مسرعين إلى ذلك البيت. وعندما وصلوا نظر الابن إلى الحائط والتقط الحجر الذي يغلق فتحة الشق، وعندها وجد ورقة بالداخل فسحبها، وإذا بالبيت يهتز بقوة، فخاف أبناء المرأة بأن يسقط البيت عليهم، فابتعدوا بسرعة إلى جهة أخرى، فوقع البيت. وعندها حل الصمت بين الإخوة للحظات، وعلى وجههم الاستغراب والذهول، فكيف بذلك يحدث؟ قال أحد الأبناء: هل الورقة معك يا أخي؟ أجابه: نعم. قالوا له بصوت مرتفع: افتحها افتحها. وعندما فتحها إليكم ما كتبته المرأة في داخلها، فلم تكن تحتوي إلا بضع كلمات، وهي: اصمد بإذن ربك. ياه، ما أعظم تلك العبارة، وما أروع تلك المرأة، وما أصدق إيمانها. عندها ترحم الأبناء على أمهم، وعرفوا آخر درس قد علمتهم إياه بعد وفاتها، وهو أن يثقوا بالله حق ثقة، وأن يكون لديهم ثقة كبيرة بأن الله تعالى يسير أمورهم لما فيه خيرا لهم. النهاية. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك.